السلام عليكم ورحمة الله. من بعد ما شرحنا أهم الأحداث بطبيعة الحال ويعني توت لي سين ديال أونتيغون في الحصص السابقة، ودرنا ملخص تفصيلي، كذلك درنا ملخص تفصيلي على يعني المسرحية ديال أونتيغون ككل. اليوم غادي ندوزو باش نشوفو، غنديرو بحال واحد التيست اللي من خلاله كل بطبيعة الحال واحد اللي قرا هاد الرواية غادي يشوف واش قادر باش يجاوب على هاد الأسئلة هادية اللي هي أسئلة اللي كتحيط أهم الأحداث اللي وقعت في بطبيعة الحال هاد المسرحية، وبواحد التسلسل من البداية للنهاية. وبطبيعة الحال هاد الأسئلة هادية راها كت كتجي بزاف في الامتحانات، داكوغ، في الامتحانات الجهوية. وبيان سور في الأسئلة راها غادي تكون كذلك مرفوقة بأجوبة، داكوغ، غادي تكون حتى الإجابات على هاد الأسئلة هادية. إذن أول سؤال: Qui est Antigone? Quel est son sexe, son âge approximatif et son rang social؟ إذن شكون هي أنتيغون؟ كيفاش نقدروا نقدموا أنتيغون؟ شنو هو الجنس ديالها، يعني بطبيعة الحال يعني راجل، امرأة، إلى آخره. شنو السن ديالها التقريبي، وشنو بطبيعة الحال المكانة الاجتماعية ديالها. Antigone est une femme d'environ 18 ans, fille de l'ancien roi de Thèbes et nièce du roi actuel. إذا أنتيغون هي واحد البنت اللي عندها تقريبا 18 عام، الابنة ديال الملك السابق أوديب اللي هو بطبيعة الحال الملك ديال طيب، وبنت الأخت ديال الملك الحالي اللي هو بطبيعة الحال كخيو. Qui sont les personnages suivants par rapport à Antigone؟ اسمين، أوديب، كخيون، إيمو. شنو هي بطبيعة الحال العلاقة اللي كتربط ما بين هاد الأربع شخصيات اللي هما اسمان، أوديب، كخيون، إيمو، اللي كتربطهم بطبيعة الحال البطلة ديال المسرحية اللي هي أنتيغون. Ismène est la sœur d'Antigone, Oedipe son père, Créon son oncle, Aimon son fiancé. إذا إسمان هي الأخت ديال أنتيغون، أوديب هو الأب ديالها، كخيون هو الخال ديالها، وإيمون هو الخطيب ديال أنتيغون. Que s'est-il passé avant que la pièce ne débute؟ قبل البداية ديال الأحداث ديال المسرحية شني كان وقع؟ Oedipe a tué son père et épousé sa mère, puis s'est crevé les yeux. إذا أوديب كان قتل الأب ديالو، تزوج بالأم ديالو. بطبيعة الحال هادشي ما كانش كيعرفو، ملي عرف هاد الحقيقة هادية قرر باش يفقع الأعين ديالو وما يبقاش كيشوف. Ensuite les deux frères d'Antigone se sont entretués pour le pouvoir. من بعد الوفاة ديال الملك أوديب اللي هو الأب ديال أنتيغون، الأبناء ديالو بولينيس وإتيوكل تعاركوا وتحاربوا، وبطبيعة الحال توفاو بجوج بهم ماتوا. Qui prononce les premiers mots de la pièce؟ Que dit-il؟ شكون هو اللي كيقول الكلمات الأولية ديال يعني أول من يتكلم بطبيعة الحال في هذه المسرحية، وشنو كيقول؟ Le prologue prononce les premiers mots de la pièce. Il annonce ce qui s'est passé et ce qui va arriver. إذا أول شخصية تكلمات بطبيعة الحال في هذه المسرحية هي لو برولوغ، ومن خلالها قدم بطبيعة الحال يعني علن على شنو وقع قبل المسرحية، وحتى شنو غادي يوقع من بعد، يعني المصير ديال بعض الشخصيات راه يتكلم عليه لو برولوغ في الأول بطبيعة الحال. Pourquoi la nourrice est-elle en colère au début de la pièce؟ علاش المربية كانت في قمة الغضب بطبيعة الحال في البداية ديال المسرحية؟ La nourrice est en colère au début de la pièce parce qu'Antigone est sortie en pleine nuit. إذا المربية بطبيعة الحال كانت غاضبة في البداية ديال المسرحية لحقاش شافت بأن أنتيغون
خرجات بالليل بطبيعة الحال من القصر، وكما كنعرفوا أونتيغون راها في المسؤولية ديالها، يعني وصاتها الأم ديال أونتيغون عليها، فبالتالي بالإضافة إلى أن بطبيعة الحال هذا التصرف ما كيلاقش نهائيا بواحد الأميرة، فبالتالي كانت المربية في قمة الغضب من هذا التصرف ديال أونتيغون. Quel est l'ordre édicté par le roi? Pourquoi a-t-il pris cette décision? إذا شنو هو هذاك الأمر اللي دار الملك؟ بطبيعة الحال الملك كريون، وعلاش اتخذ ديك القرار؟ علاش اتخذ ديك الأمر؟ علاش اتخذ ديك القرار هذاك؟ Le roi a décidé que personne n'aurait le droit d'enterrer Polynice, car il le considère comme un traître à la patrie, puisqu'il est venu attaquer Thèbes avec une armée. إذا الملك كريون قرر باش حتى شي واحد ما عنده الحق باش يدفن الجثمان ديال بولينيس اللي هو الأخ ديال أونتيغون. علاش؟ لأنه تعتبر داكوغ كريون اعتبر بولينيس بأنه خائن للوطن. علاش؟ حيتاش هجم وحارب الأخ ديالو وهجم على طيب بواحد الجيش اللي بطبيعة الحال اللي يعني بدرجة كبيرة جابوا من خارج بطبيعة الحال البلاد. Que désire Antigone contre la vie du roi tout au long de la pièce? إذا شني كانت أنتيغون باغا دير ضد بطبيعة الحال القرار ديال الملك وضد داك الشيء اللي باغي الملك بطبيعة الحال طول المسرحية. Antigone désire enterrer son frère Polynice pour lui rendre les honneurs funèbres. إذا أنتيغون بطبيعة الحال كانت باغا تدفن الجثمان ديال الأخ ديالها بولينيس باش يرتاح، لأن كما كنقولوا إكرام الميت دفنوه، وبطبيعة الحال خدات هذا القرار هذا وكانت باغا باش تمشي فيه حتى الأخر واخا يوقع اللي وقع. Quels sont les contrastes que vous pouvez relever entre Antigone et Ismène? إذا شنو هي ديك الفوارق اللي كاينة في الشخصيات، لا في الشخصية ولا في المظهر الخارجي، ما بين الأختين أنتيغون وإسمène؟ Antigone est plutôt laide et obstinée dans sa démarche. Ismène est belle mais a peur de s'engager. إذا كاين واحد الفرق كبير ما بين هاد الشقيقتين هو أن أنتيغون بطبيعة الحال واخا هي ماشي جميلة، ولكن راه ملي كتقرر دير شي حاجة راه ما كتراجعش عليها مهما كلفها الأمر. بينما الأخت ديالها إسمان اللي هي أجمل منها دائما عندها ديك القضية ديال الخوف من بطبيعة الحال باش دير شي حاجة اللي ممكن ترجع عليها بطبيعة الحال بالسوء، فهي ماشي شجاعة في حال أنتيغون. Qui écrit la lettre d'Antigone? Pourquoi peut-on dire que cette scène est à la fois tragique et comique? شكون اللي كتب الرسالة ديال أنتيغون، وعلاش يمكننا نقولوا بأن هاد لا سين هادي بالضبط اللي كانت تقريبا في النهاية ديال المسرحية، علاش كانت في نفس الوقت يعني تراجيك، يعني فيها واحد المسألة اللي هي خطيرة، واحد الشخصية غادي تموت ليا أنتيغون، وفي نفس الوقت بطبيعة الحال كانت فيها شوية ديال السخرية كان فيها مثيرة للضحك. لو غارد écrit la lettre d'Antigone. إذا لو غارد يعني الحارس هو اللي قام بالكتابة ديال الرسالة ديال أنتيغون. Cette scène est tragique car elle sait qu'elle va mourir, mais elle est comique car le garde ne semble pas avoir conscience de cela et passe pour un idiot. إذا هاد لا سين في نفس الوقت كما قلنا تراجيك لأن أنتيغون عارفة راسها غادي تموت، داكوغ، وبطبيعة الحال لا سين جات من بعد ما كريون أصلا حكم على أنتيغون بالموت وما بغاش باش يقتنع لا بديك يعني الاقتراحات اللي كانت قدمها له لو كور باش ينقذ أنتيغون، ولا بطبيعة الحال بالرغيب والمزاوقة ديال الابن ديالو ايمون باش يعتق أنتيغون. فبالتالي بطبيعة الحال كانت واحد لا سين تراجيك، ولكن في نفس الوقت كانت كوميك
يعني مثيرة للضحك. علاش؟ لأن لو غارد ما كانش نهائيا عنده رغبة باش بطبيعة الحال يهتم بالمصير ديال أنتيغون، فبالتالي ما مسوقش نهائيا، وكيعتبر راسو بطبيعة الحال كأنه شي واحد اللي كيدير راسو ما كيفهم والو، بلي أنه غبي، وكيتكلم معها في ديك لاسين فقط على المسائل اللي هي كتعلق بالخدمة ديالو، وما مسوقش بتاتا داكشي اللي غادي يوقع الأنتيغون. مع العلم هو كان عارفها بأنها غتموت. Quel châtiment subit أنتيغون كومون meurt-elle؟ إذا شنو هو المصير والعقوبة اللي غادي تكون عند أنتيغون في النهاية، وكيفاش غادي تموت؟ Antigone est enterrée vivante mais elle décide de se pendre. إذا أنتيغون حكم عليها كريون بأنه غادي يدفنها على قيد الحياة، ولكن هي فضلت بطبيعة الحال باش توضع حد للحياة ديالها بنفسها، فبالتالي خنقت نفسها. كي أوريديس كومون مورتال؟ شكون هي أوريديس وكيفاش غتموت؟ أوريديس est la mère d'Aimon et la femme de Créon. إذا أوريديس هي الأم ديال إيمون والزوجة ديال الملك كريون. Elle se tranche la gorge en apprenant la mort de son fils. بعد ما وصل الخبار بالموت ديال الابن ديالها ايمون اللي كانت كتبغيه بزاف، واحد الحب جنوني، بطبيعة الحال قررت باش تموت وقررت باش تذبح راسها. Quels personnages principaux sont encore vivants à la fin de la pièce؟ شكون هما الشخصيات الرئيسية اللي غادي تبقى على قيد الحياة في النهاية ديال المسرحية؟ Créon et Ismène sont encore vivants à la fin de la pièce. إذا في النهاية ديال المسرحية غادي يبقى على قيد الحياة جوج ديال الشخصيات الرئيسية اللي هما الملك كريون وإسمان الأخت ديال أنتيغون. Que font les gardes à la fin de la pièce؟ Quelle est la signification de cette activité؟ شنو كانوا الحراس كيديروا في النهاية ديال المسرحية؟ وشنو كيعني هاد الشيء هذا اللي كانوا كيديروه؟ Les gardes jouent aux cartes à la fin de la pièce. إذا لي غارد كانوا كيلعبوا الكارطة في النهاية ديال المسرحية بطبيعة الحال كما البداية ديالها. في البداية ديال المسرحية كانوا كيلعبوا الكارطة وفي النهاية كيلعبوا الكارطة. هادشي هذا شنو كيعني؟ Cette activité montre qu'ils ne se mêlent pas des affaires politiques, ils font leur devoir. هادشي كيعني بأن هاد لي غارد، هاد الحراس، هاد الجنود ما مسوقينش بتاتا المسائل اللي عندها علاقة بالسياسة، هما فقط كيطبقوا الأوامر اللي كتجيهم من يعني من الملك كريون، وبطبيعة الحال ما كيجتهدوش وما كيحنوش وما كيحسوا بتا شي واحد مهما